السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبارتنا لليوم مرقة خضرة بالعلوش محرحرة وتعمل الكيف. نستحقوا سبناخ مغسول ومقصوص، شوية حمص منفخ، تريفة لحم وإلا دجاج كيف كيف، سفنارية مقصوصة كيما تراو، قرينات فلفل باش نرموهم في الاخر. نبداو في طنجرة كبيرة نحطو شوية زيت نباتي ولا زيت زيتونة، وعندنا بصلة مقصوصة باش نحطوها تتقلى شوية. توا باش نزيدو تريفات اللحم يتقلاو شوية. هنايا عندنا تريفة اللحم تقليو شوية، باش نزيدو الطماطم، مغرفتين طماطم، مغرفة كركم ومغرفة هروس ومغرفة صغيرة ملح. نخلوهم يتقلبوا شوية ويتشربوا الفاح، ومن بعد نزيدو عليهم هكا الحمص المنفخ ونمرقوهم بشوية ماء سخون. نخلو هكا الطماطم تتقلى شوية. كطماطم تقلات صافا. توا باش نرميو عليها السبناخ اللي قصيناه. وما غير ما نزيدو الماء توا خاطر السبناخ يسيب برشا ماء، juste نخلطو شوية، نحركو شوية ونغطوها. توا تراو الماء اللي يسيبو السبناخ. نرجعو نعملو طلة على طنجرتنا، شوفوا قداش السبناخ سيب ماء، ما نسحقوش نصبولها الماء، نحركوها شوية. وزدناها شوية سفنارية. فما شكون يحب يحط بطاطا يحط كيف كيف. هنايا مرقتنا بدات تعقاد وبدات تطيب واللحم صيب. لهنا رمينا لها قرينات الفلفل وشوية آخر 5 دقايق أخرين ونطفيو عليها. لهنا يا جماعة مرقتنا حضرت، ريحتها بنينة فايحة تهبل، مرقة الخضرة كلها منافع، ننصحكم تجربوها. recette ساهلة ما فيها حتى شيء، بسيطة. ان شاء الله ما كثرتش عليكم، ان شاء الله الفيديو خفيف ساهل، ان شاء الله استفدتوا منه بحاجة. ما تنساوش تعملوا الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديدي، وهذا فضلا وليس امرا. ونخليكم ونقولكم شهية طيبة وفي الامان.